जम्बू चल खाता حرما مكانيا جعل لها حرما زمانيا تعظيما لشعيرة الحج في القلوب وترسيخا لحرمتها في النفوس. ولذلك كانت بعض أشهر الحج من الأشهر الحرم، وذلك شهر ذي القعدة كله وشهر ذي الحجة كله أو 10 منه أو 13 على اختلاف أهل العلم، فهي من أشهر الحج ومن الأشهر الحرم معا، وما ذلك إلا لمزيد تعظيم هذه الشعيرة الجليلة وزرع هيبتها في القلوب، فلا تتجاسروا على إحداث ما يمس حرمتها أو ينال من قدسيتها. أيها المؤمنون هذا